ضربتها بدها تقتلنا فيها. هاي الشظية. هاي الشظية. شو هاي عمو؟ شظية. منين هي؟ من طيارة؟ طيران روسي. وين ضربت امبارح الطيارة؟ هون. وين بيتكم انتو؟ هنيك. هون بيتكم؟ ايه. هذا اللي مدمر؟ نعم. ان شاء الله ما حدا صار له شيء؟ هذا بيتها. لا. الحمد لله. هلا عم تضرب راجمة صواريخ. انتو بأي منطقة؟ تخت النشابية. نشابية؟ الله يحميكم يا عمو.